الجنة. اللهم افتح لنا أبواب الجنة. اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارزقنا بالقرآن، اللهم ارزقنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.